أنا مستعد صور 10 مسلسلات بيوم ولا أعمل لقاء، ولا أعمل لقاء. يعني أنا تصوري ما عندي فيسبوك. إيه أنا سألتك هذيك المرة قلت لي صفا ما عندي فيسبوك، لا ما عندي انستغرام، حتى الواتساب من جديد إنك أنت والواتس علمك عليه ابنك وقال لك لازم تتعامل معه. مزبوط. حتى تليفونك أحيانا بتنسى إنه بتمسك تقول لشوف إذا حدا اتصل فيني، يعني أنت حتى بتنقطع عن العالم الخارجي تماما. ما بحب، ما بعرف هيك. بس هلا صرنا عم نضطر نتعامل مع الواتساب لأنه شغلنا كمان صار عن طريق الواتساب. بوعدك من بعد هاي الحلقة إن شاء الله إني أعمل صفحة. حلو.